ألا أبلغ بني الطماح عنا ودعميا أكيف وجدتمونا؟ إذا ما الملك سام الناس خسفا أبينا أن نقر الذل فينا. ملأنا البر حتى ضاق عنا وظهر البحر نملأه سفينا. إذا بلغ الفطام لنا صبي تخر له الجبابر ساجدين. الفخر والاعتزاز بالنسب كانوا من الصفات الأساسية اللي مكونة لشخصية العرب، وخصوصا في الجاهلية، زي ما كانت الشجاعة والقوة. ولكن تخيل لو الفخر ده اتحول لغرور، والشجاعة كانت من غير حكمة، تفتكر ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هنعرفه في قصة النهاردة. أنا عبد الرحمن الشاعر، وده بودكاست جد جدي. ما تنساش قبل ما نبدأ اللايك والشير، ولو انت على اليوتيوب تشترك في القناة وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. كوباية القهوة يا صديقي، ويلا بينا نبدأ. صوت العرب يناجي أمة العرب من قلب العروبة النابض من القاهرة. قائل الأبيات دي هو الشاعر عمرو بن كلثوم، واحد من أصحاب المعلقات السبعة اللي كانت بتتعلق على أستار الكعبة بعد ما تكتب بمية الذهب. اللي بداية معلقته بتقول: ألا هبي بصحنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأندرين، مشعشعة كأن الحص فيها إذا ما الماء خالطها سخينا. والأندرين هي منطقة في سوريا حاليا، كانت مشهورة بزراعة العنب وطبعا الخمر. عمرو بن كلثوم كانت نشأته سبب في فخره واعتزازه وثقته الدايمة بنفسه وبقبيلته. أمه تبقى ليلى بنت المهلهل بن ربيعة، أو زي ما أغلبنا عارفه بالزير سالم، صاحب حرب البسوس اللي من أشهر الحروب في تاريخ العرب وأفظعها، اللي بيقول فيها المؤرخين إنها استمرت على أقل تقدير 40 سنة، واللي إن شاء الله هيبقى لينا كلام عنها في الحلقات اللي جاية. أما أبوه كلثوم فسيد من سادات وأشراف قبيلة تغلب. قبيلة تغلب اللي بيقال عنها إنه لو أبطأ الإسلام قليلا لأكل بنو تغلب الناس. الفكرة كمان إن فوق كل ده عمرو بن كلثوم كان من أشجع فرسان العرب، وقاد قومه في معارك كتير وكسب فيها. وأغلب الكتب بتقول إنه كان زعيم قومه وهو عنده 15 سنة بس. علق بقى كل التفاصيل دي قدامك بدبوس لأننا هنحتاجها في قصتنا النهاردة. البداية كانت من حرب البسوس، اللي زي ما احنا عارفين دارت في الأساس بين بطنين من قبيلة وائل، وهم بني بكر اللي كان منهم الجساس البكري، وبين بني تغلب اللي منهم كليب والمهلهل بن ربيعة. بعد انتهاء الحرب دي قبيلة تغلب دفعوا الديات اللي فرضتها عليهم القبائل مقابل الصلح والهدنة. بعدها بفترة بسيطة كان في قافلة مكونة من 70 راجل من بني تغلب، خلصت منهم المية وهم ماشيين في رحلتهم، فقابلوا قوم من بني بكر وطلبوا منهم المية. تفتكروا بني بكر هيدوهم المية والموضوع يخلص كده وعادي؟ طبعا لا، بيرفضوا يدوهم المية، والسبعين راجل دول بيموتوا عطشا في الصحراء. فقبيلة تغلب عرفت. هل هتسكت؟ أكيد لا، وفعلا بيبدأوا يجهزوا نفسهم إن هم هيحاربوا بكر. ولكن في شوية من الحكماء في القبيلتين خافوا لا تقوم حرب بسوس تانية، فبيقرروا يحتكموا لمين؟ الملك عمرو بن هند. الملك ده كان من سلالة المناذرة. أيوه، الله ينور عليك، ملوك الحيرة. مش عارف هم ورانا ليه. المهم عمرو بن هند اللي كان اسمه في الحقيقة عمرو بن المنذر، وهند دي تبقى أمه، وسبب تسميته هنعرفه قدام في الحلقة، ولكن خليك فاكره. نرجع لموضوعنا. بيوافق فعلا عمرو بن هند إنه يصلح ما بين قبيلتي بكر وتغلب، ولكنه كان ميال أكتر لقبيلة تغلب، وده بسبب حبه لعمرو بن كلثوم زعيم القبيلة وإعجابه بشجاعته، وتقريبا كده كان بيشوف في نفسه وهو صغير. وقبل الصلح اشترط عمرو بن هند إن بكر تبعت 70 راجل من أشرافها كرهائن عند عمرو بن هند، بحيث لو حكم لتغلب فتغلب يقتلوهم، ولو حكم لبكر فيرجعهم ليهم. وفعلا ابتدى مجلس الصلح وجم القبيلتين،
تغلب بزعيمها وشاعرها عمرو بن كلثوم، وقبيلة بكر ومعاها شاعرها الرزين الحارث بن حلزة اليشكري، واللي كان برضه من أصحاب المعلقات، ولكنه كان مشهور بحكمته وده راجع لسنه الكبير على عكس عمرو بن كلثوم. وطبعا في بداية المجلس لازم كل قبيلة تستعرض شعرها وشاعرها، وفعلا ابن هند قرب عمرو بن كلثوم ليه. وكان الطبيعي في مجالس الملوك إن لو شاعر قال قصيدة لازم يمدح ويثني على الملك، لأنه في حضرته ومجلسه، دي من آداب الملوك. وبدأ عمرو بن كلثوم يقول الشعر، وعلى عكس المتوقع القصيدة كلها كانت فخر وعزة واعتزاز بالنفس وتعالي على الناس بما فيهم الملك نفسه. فمثلا كان بيقول فيها: أبا هند فلا تعجل علينا، وأنظرنا نخبرك اليقينا، بأننا نورد الرايات بيضا، ونصدرهن حمرا قد روينا، وأيام لنا غر طوال، عصينا الملك فيها الندينا. وده طبعًا كلام ما يصحّش في حضرة الملك، ما ينفعش أقول له إن إحنا بنقتل ونضرب وإننا بنجيب الرايات البيضا ولمّا بندخل المعركة بتبقى حمرا ده ما يصحّش، يعني ما ينفعش إن أنا أتفاخر قدّام ملك. مش بس كده لأ، ده بيكمّل أصلًا وفي آخرها بيقول إيه: "وقد علم القبائل من مَعَدٍ، إذا قُبَبٌ بأبطحها بُنينا، بأن المطعمون إذا قدرنا، وأن المهلكون إذا ابتلينا، وأن المانعون لما أردنا، وأن النازلون بحيث شينا، وأن التاركون إذا سخطنا، وأن الآخذون إذا رضينا، وأن العاصمون إذا أطعنا، وأن العازمون إذا عصينا، ونشرب إن وردنا الماء صفوا، ويشرب غيرنا كدرا وطينا. طبعًا عمرو بن هند كان قاعد مش طايق نفسه، يعني أنا جاي ومضيّع وقتي وباقرّبك منّي وأنت عمّال بتفتخر في نفسك وفي قبيلتك، وما فيش حتى بيت واحد يوحّد ربنا عني، أنت كده بتستهزأ بيّا. ودي ما كانتش حاجة هينة، ولكن الحارث بن حلّذة كان حكيم وفهم ده كويس ولعب عليه، وبدأ يقول معلقته اللي بدايتها: آذنتنا ببينها أسماء، رب ثاوٍ يُمَلُّ منه السواء. وكان بيقول فيها: إن إخواننا الأراقم يغلون علينا في قيلهم إحفاء، يخلطون البريء منا بذي الذنب، ولا ينفع الخلي الخلاء. زعموا أن كل من ضرب العير موال لنا، وأن الولاء. أجمعوا أمرهم عشاء، فلما أصبحوا أصبحت لهم ضوضاء. وهنا بيشرح الموضوع لعمرو بن هند، بيفهمه إن ما ينفعش يعاقب القبيلة بذنب الناس دي. وبعد كل كام بيت كان لازم يرمي كده بيت أو بيتين مدح في الملك. مرة مثلا يوصفه يقول له: ملك مقسط وأفضل من يمشي، ومن دون ما لديه الثناء. مرة يقول له: ملك أضرع البرية، لا يوجد فيها لما لديه كتاب. ده بقى اللي يتقال عليه إنه عرف من أين تؤكل الكتف. وفعلا عمرو بن هند بيستحسن كلامه وبيحكم لصالح قبيلة بكر، وبيرجع لهم ال70 راجل، ولكن كتأديب للقبيلة بيحلق لهم راسهم بس كتنبيه يعني مش أكتر. طبعا الكلام ده مش هيعجب عمرو بن كلثوم، والعلاقة عمرها ما هترجع زي الأول. وفعلا بتمر الأيام وكعادة الملوك كان عمرو بن هند قاعد وسط حاشيته وعمال يتفاخر بإنجازاته وشرفه ونسبه، ويسأل الناس: هل هناك في أرض العرب من يوازيني شرفًا؟ فيبدأ كده الناس يبصوا لبعض ويوشوشوا بعض ويتهامسوا، كل واحد خايف يتكلم، أصل خليك مكانهم، يعني لو حد اتكلم وقال حاجة مش على هوا الملك مصيره معروف القتل، وفي ساعتها يعني مش هيسمي عليه. عمرو بن هند فهم ده وغضب شوية وسأل السؤال بصيغة تانية: هل تعلمون أن أحدا من أهل مملكتي يأنف أن تخدم أمه أمي؟ خلي بالك، أمه دي تبقى مين؟ هند بنت الحارث الكندي. أبوها كان ملك كندة، ودي مملكة عظيمة جدا في العرب، وأخوها امرؤ القيس الشاعر الملك الضليل، وعشان كده تسمى ابنها على اسمها عشان تزيده شرف. ده مش أي عمرو بن المنذر، لأ، ده عمرو ابن هند، فاهم الشرف والنسب يعني. المهم هنا ردوا عليه: لا، ما خلا عمرو بن كلثوم، فإن أمه ليلى بنت المهلهل أخي الملك كليب، وعمها الملك كليب، هي بنت ملوك، وأبوها وعمها كانوا سبب في حرب من أكبر حروب العرب. غضب عمرو بن هند وقرر إنه لازم يثبت العكس،
وفعلا بيبعت لعمرو بن كلثوم يستديره، يعني بيطلب منه الزيارة يعني بالبلد، ويطلب منه إنه يجيب أهله معاه. وفعلا بيتحرك عمرو بن كلثوم بأهله وفرسان من قبيلته، بيتحرك من إقليم البحرين لحد شاطئ الفرات، عشان يلاقي عمرو بن هند ضرب خيمة كبيرة جدا من شاطئ الفرات لحد حدود الحيرة، وفيها وليمة كبيرة من الطعام والشراب وغيره. وقعدت مجلسه قريب من مجلس النساء، بحيث إن هم يكونوا سامعين الحوار ما بين دول وما بين دول. ودعا ابن كلثوم للمجلس، ولكن طبعا دخول على الملوك من غير سلاح. وفي وسط المجلس والكلام بين الناس يسمعوا صوت هند وليلى وهما بيتكلموا وبيضحكوا. وهنا عمرو بن هند ضحك بخفة، وده لأنه كان متفق مع أمه إنها تساير ليلى بنت المهلهل في الكلام كده لحد ما ينسجموا، وبعد كده تؤمر الخدم إن هم ينصرفوا وتطلب من ليلى إنها تناولها أي شيء، وده فعلا اللي حصل. لو إحنا كنا هناك دلوقتي كنا هنسمع صوت هند وهي بتطلب من ليلى تناولها الطبق من قدامها، ولكن ليلى كانت ذكية وبتحاول تغير الموضوع، وبعدها هند بتكرر الطلب. فليلى تقول لها: فلتقم صاحبة الحاجة إلى حاجتها. هند بتبتدي بان عليها علامات الغضب، تبتدي تعلي صوتها شوية وتكرر طلبها، وليلى بترد نفس الرد: فلتقم صاحبة الحاجة إلى حاجتها. بتتعصب هنا هند وبتعلي صوتها جدا وبتطلب، وهنا ليلى بتصرخ: وذو الله يا لتغلب. عمرو بن كلثوم بيسمع استغاثة أمه وما بيفكرش، على طول بيلمح سيف من سيوفه المتعلقة كزينة في الخيمة وبيسحبه وبيقطع راس عمرو بن هند في ذهول من الحاضرين، وهو بيقول أبياته: بأي مشيئة عمرو بن هند نكون لقيلكم فيها خطينا، بأي مشيئة عمرو بن هند تطيع بنا الوشاة وتزدرينا، تهددنا وأوعدنا رويدا متى كنا لأمك محتوينا، فإن قناتنا يا عمرو أعيت على الأعداء قبلك أن تلينا. وبعد مقتل عمرو بن هند طبعا عمرو بن كلثوم يستغل الفرصة ويطلب من فرسان قبيلة تغلب إن هم يدخلوا ويسرقوا المكان. طبعا كل القبائل الموالية للمناذرة في الوقت ده بدأت تحارب قبيلة تغلب، وخصوصا قبيلة بكر اللي بينهم خلاف أصلا. ولكن عمرو بن كلثوم هيفضل ينتصر ويهزم قبيلة ورا التانية لحد آخر عمره. يقال إنه كان من المعمرين، وكتب إنه وصل 150 سنة. أما عن وفاته فهي غير محددة، يعني الكتاب ما قدروش يحددوها على الوجه الصح أو مات إمتى أو مات إزاي، ولكن أغلب الروايات بتقول إنه في آخر عمره هزمه فارس اسمه يزيد بن عمرو وأسره. واحد بالفخر ده بالعزة دي وثقة النفس دي امتنع عمرو بن كلثوم عن الطعام والشراب حتى مات. الدفاع عن الشرف والشجاعة والاعتزاز بالنسب والأصل صفات حميدة، ولكن لازم يكون معاها بعض الحكمة والتفكير. في النهاية لازم نحمد ربنا على نعمة الإسلام. وبكده تكون انتهت قصتنا النهاردة. لو انت وصلت لحد هنا ما تنساش اللايك والشير، ولو انت على اليوتيوب تشترك في القناة وتشوف الحلقات اللي فاتت واللي جاية. تكتب لنا تحت في الكومنتس نفسك تتكلم عن ايه الحلقة الجاية. ما تنساش ان التاريخ العربي مليان حكايات. وبس كده، دمتم بخير.